حجة هذا الكتاب أن الصهيونية مبنية على سلسلة من الأساطير، مجموعة من المفاهيم الزائفة التي تقوض مزاعمها عن الديانة اليهودية والتاريخ اليهودي. ملخص كتاب أساطير الصهيونية، تأليف جون روز، بصوت محمد مسد. بنيت الأسس التي تقوم عليها الصهيونية على الكثير من الأساطير والخرافات في محاولتها لتحقيق أهدافها العنصرية، إذ إنها حاولت بشتى الطرق أن تظهر نفسها بأنها الكيان السياسي والفكري المنقذ لليهود، وأنها الحليف القوي النادر للغرب. فكانت منذ نشأتها تقنع العالم بأحقية اليهود في أرض فلسطين، وبضرورة تولي الصهيونية السلطة الشاملة عليهم، وأن حضورها في تلك البلاد لن يؤثر على أي أحد، بل إنها ستكون ذات نفع وفائدة في حماية المصالح البريطانية والفرنسية ثم الأمريكية في المنطقة العربية، بالإضافة إلى أن تلبية مطالبها سينهي مشكلة البلاد الغربية الاجتماعية مع اليهود، وسيحقق السلام في العالم. فكيف وصلت الصهيونية إلى هذه المكانة في العالم؟ ومن هم قادتها الفعليون؟ الفصل الأول. شكل الكتاب المقدس للصهيونية مرجعاً لبناء دعواهم في أحقيتهم في أرض فلسطين. الادعاء الأساسي الذي انطلقت منه الصهيونية العالمية في مطالبتها بأرض فلسطين كان يستند إلى نصوص التوراة التي اعتبرت فلسطين أرض الميعاد التي وهبها الله لبني إسرائيل دون غيرهم، وبذلك أعطت الصهيونية لنفسها الدليل الديني والتاريخي الذي يمكنها من المطالبة بهذه الأرض وبشتى الطرق الممكنة. وقد استفاد أول رئيس وزراء لإسرائيل ديفيد بن غوريون من هذه النصوص الدينية في العديد من المواقف لكسب تأييد اليهود وتوجيههم لخدمة أهداف الصهيونية، وذلك بعد أن يتم تعديل وتحوير المعاني الدينية للنثر الموجود في الكتاب المقدس لما يخدم مصلحة الحركة الصهيونية، ما يؤجج الثورة في صدور الشباب اليهودي على الوضع القائم ويحرك فيهم المشاعر المطالبة بأرض الميعاد، حتى لو تم ذلك بسلب هذه الأرض من أصحابها الأصليين. إلا أن كثيرا من علماء الدين اليهودي عارضوا هذا الاستغلال لنصوص التوراة لخدمة الفكر الصهيوني، حتى أنهم نظروا إلى أن الصهيونية تلغي قوانين الرب وتستبدلها بقوانين بشرية عنصرية، ثم إن الصهيونية تنكر حق العرب الطبيعي في فلسطين بدعوتها لطردهم منها وإبادتهم. فمثلا نادى الفيلسوف النمساوي اليهودي مارتن بوبر وغيره من المفكرين اليهود المعتدلين بإقامة دولة تجمع العرب واليهود في فلسطين، واعتبروا أن المذابح التي ترتكب على أرض فلسطين هي جرائم ضد الإنسانية، وهي تشابه الهولوكوست النازي. الفصل الثاني. شكلت مأساة النفي والتهجير دافعاً للصهيونية للضغط على العالم الغربي باتجاه ضرورة منحهم فلسطين. لعبت الصهيونية في تعاملها مع الدول الكبرى والإعلام العالمي على وتر إثارة مشاعر التعاطف مع قضيتهم، فقد أوضحوا للعالم أنهم شعب يعاني التشرد والنفي منذ قرون، تحديداً منذ عام 70 ميلادية، وهو العام الذي أطفأ فيه الرومان ثورة اليهود الأوائل في يهودا التي كانت تابعة لروما، وحرقوا معبدهم وقاموا بنفيهم إلى خارج بيت المقدس. وعليه اعتبر الصهاينة أن قضيتهم تهدف فقط إلى العودة إلى أرضهم في فلسطين بعد أن عانوا من التشتت لقرون طويلة. إلا أن الحقيقة التاريخية هي على خلاف ما يدعون، فاليهود في ذلك الوقت كانوا جزءاً من الإمبراطورية الرومانية شأنهم شأن مختلف الشعوب والأقوام الذين خضعوا لها، أي أنهم لم يعاملوا بأقل من معاملة غيرهم، وكان نفيهم خارج القدس نتيجة تمردهم على الحكم الروماني. ثم إن اليهود عاشوا قبل ذلك في طمأنينة تحت حكم حضارات مختلفة، فكانوا قد أعلنوا ولاءهم للإسكندر الأكبر بعد أن حررهم من الفرس، والذي منحهم حقوقا كثيرة، فمارسوا مختلف أنواع المهن وتولوا وظائف عليا مثل الفيلسوف اليهودي فيلون الإسكندري وأخيه الإسكندر الذي كان كبير جمارك الإسكندرية ومستشار والدة الإمبراطور الروماني، كما أنهم كانوا يتمتعون بحرية التنقل في أرجاء الدولة بالإضافة إلى حرية ممارسة الشعائر الدينية. اقتباس: إن أسطورة النفي تمثل إحراجاً فكرياً شاملاً للجيل الجديد من المؤرخين الراديكاليين في إسرائيل. الفصل الثالث. ادعت الصهيونية العالمية
أن اليهود كانوا مضطهدين دوما في العالم الإسلامي. حظي اليهود في العالم الإسلامي بتسامح أكبر مقارنة بوجودهم في العالم الغربي، فقد كان لهم حرية ممارسة الأعمال كلها والتملك وامتهان الحرف والمهن المختلفة، لا سيما الطب. أما في أوروبا فكانوا ممنوعين من تملك الأراضي والاشتغال بالزراعة، كما أنهم جرى حصرهم في أحياء خاصة بهم يمنعون من الخروج منها ليلا. وفي العالم الإسلامي كان لليهود حقوق مساوية لبقية المواطنين، حتى إنهم تولوا مناصب عليا في الدولة الفاطمية، مثل اليهودي يعقوب بن كلس الذي استفادت الدولة الفاطمية من مواهبه بتعيينه وزيرا في بلاط الخليفة، وذلك على الرغم من رفضه اعتناق الإسلام، مما فتح الباب بعد ذلك لتوظيف اليهود وغير المسلمين في أعلى مناصب الدولة. وقد كشفت وثائق الجنيزة المقدسة عند اليهود، والتي تعود إلى الفترة من القرن العاشر وحتى القرن الثالث عشر، عن علاقة العرب مع اليهود في مصر. فقد كانت العلاقة تتسم بالتسامح والتعاون، ولم يكن لدى اليهود رغبة في تملك فلسطين واحتلالها وإقامة دولة لهم فيها، لأنهم كانوا يعتبرون أنفسهم جزءا من الدولة الإسلامية التي تسيطر على فلسطين وغيرها من الأقاليم والأمصار، بالإضافة إلى أنهم كانوا يقصدون بيت المقدس لأداء شعائرهم الدينية بحرية تامة دون معيقات. فكيف تغيرت هذه المعتقدات مع مرور الوقت؟ الفصل الرابع. أوهمت الصهيونية العالم الغربي بأن فلسطين هي أرض خالية بلا شعب يسكنها. حملت الصهيونية العالمية ممثلة بزعيمها ثيودور هرتزل شعارا يدعم الرؤية الصهيونية بضرورة احتلال فلسطين، إذ إنها أرض الميعاد الإلهي، وهي أرض خالية لا بشر فيها، وإنها ملائمة للشعب اليهودي، فلن يتسبب وجودهم في تلك الأرض بأي مشاكل لأي دولة، بالإضافة إلى أن العرب المتواجدين فيها هم قلة قليلة وليسوا أكثر من جماعات همجية لا رأي لها ولا قيمة، ثم إنهم تسببوا بخراب تلك الأرض. بعبارة أخرى، اعتبرت الصهيونية أن أرض فلسطين محتلة من العرب الذين جعلوها أرضا قاحلة بلا زراعة ولا صناعة. إلا أن المراجع التاريخية تكذب الرواية الصهيونية، فقد كانت فلسطين في زمن الدولة العثمانية مركزا زراعيا وتجاريا وسياحيا على مستوى عالمي، فقد كانت منتوجاتها الزراعية لا سيما زيت الزيتون يصدر للخارج، وكان الصابون النابلسي الأفخم في جودته يصنع في نابلس التي كانت مزارا سياحيا للسياح، حتى إنها وصفت بدمشق الصغيرة لجمالها وتميزها. فأرض فلسطين لم تكن خالية من السكان كما ادعت الصهيونية، وإنما كانت عامرة ومتحضرة في ظل الدولة العثمانية. اقتباس: استولت القدرة الإنتاجية لجبل نابلس وكذلك جماله المذهل على خيال زوار المنطقة من الرحالة المسلمين في العصور الوسطى. الفصل الخامس. لم تمانع الصهيونية الهولوكوست النازي، لأنه سيكون ادعاء قويا للضغط على قادة العالم. عندما صعدت النازية إلى السلطة في ألمانيا، عمدت إلى التخلص من الأقليات العرقية من يهود وغجر وسلاف وغيرهم، وذلك بوضعهم في معسكرات اعتقال كبيرة التي تطورت فيما بعد إلى محارق عرفت بالهولوكوست، التي توسع عملها لتشمل الأسرى الروس والبولنديين، وذلك تحقيقا لرؤية هتلر المتمثلة في الحل النهائي لسيطرة العرق الآري. فتم ارتكاب فظائع وجرائم ضد الإنسانية بحق هؤلاء البشر فقط لكونهم ينتسبون لأعراق غير العرق الآري الألماني. وكانت هذه الحادثة الأليمة إحدى الحجج التي استندت عليها الحركة الصهيونية بعد الحرب العالمية الثانية لمناشدة العالم بضرورة منحهم فلسطين كتعويض عما جرى لهم على يد النازيين. إلا أن ما يثير الجدل في تلك المناشدة هو سكوت الحركة الصهيونية أثناء ارتكاب تلك المجازر، فقد وقفت في موقع المتفرج إزاء ما يحدث لليهود في ألمانيا، كما أنها لم يكن لديها مشكلة مع أدولف هتلر، فقد فوضته على السماح لليهود بالهجرة إلى فلسطين مقابل إقامة علاقات تجارية معه، مما يدل على أن الصهيونية اتخذت من الهولوكوست النازي ذريعة لها لتحقق أهدافها ولتدفع العالم الغربي لمنحها فلسطين، كما أنها أظهرت بعد احتلالها لفلسطين وحشية في تعاملها مع العرب الفلسطينيين تشابه وحشية النازيين في الهولوكوست. الفصل السادس. حرصت الصهيونية على إظهار نفسها بمظهر الحليف القوي لبريطانيا وأمريكا.
بعد الحرب العالمية الأولى وخسارة الدولة العثمانية وحلفائها، سعت كل من بريطانيا وفرنسا إلى تقاسم أملاك الدولة العثمانية، فعقدتا معاهدة سايكس بيكو المعروفة لينتج عنها تقسيم البلاد العربية في منطقة بلاد الشام. فبادرت الحركة الصهيونية إلى إقناع التاج البريطاني بمنحهم فلسطين كأرض دائمة لهم، وذلك للتخفيف عن بريطانيا من مشكلة هجرة اليهود الكثيفة إليها من دول شرق أوروبا وروسيا. فعمد وزير الخارجية البريطاني آرثر بلفور إلى عقد اجتماع مع ممثلي الحركة الصهيونية واليهود، وذلك لإرسال وفد منهم لفرنسا وإقناعها بالتنازل عن حصتها في فلسطين لصالح بريطانيا، تمهيدا لوعده الذي سمح لليهود بإقامة دولة لهم على أرض فلسطين. بالتأكيد كان لبريطانيا مصالحها الخاصة من وراء ذلك، فوجود اليهود في فلسطين سيحمي التواجد البريطاني في قناة السويس، وسيؤمن السيطرة البحرية البريطانية على البحر الأبيض المتوسط. بعد الحرب العالمية الثانية ظهرت الحركة الصهيونية كحليف قوي للولايات المتحدة، لا سيما بعد ظهور الاتحاد السوفيتي كقوة منافسة للولايات المتحدة، فقدمت نفسها على أنها ستكون بمثابة شرطي في المنطقة العربية، وقد أثبتت ذلك في حرب النكبة عام 1948 وحرب العدوان الثلاثي على مصر عام 1956 وحرب النكسة عام 1967، فأصبحت في نظر الولايات المتحدة الحليف الذي لا يعوض، والذي لا يكلفها حماية عسكرية بشرية كإرسال الجنود وما شابه، فكل ما هو مطلوب إمدادها بشحنة السلاح، حتى إنها سلمتها في حرب لبنان أسلحة جديدة لتجربها على المدنيين، وبذلك أصبحت إسرائيل حليف أمريكا القوي في المنطقة. اقتباس: إن التعايش بين العرب واليهود في العصور الوسطى أقرب ما يكون إلى نموذج أوروبا الغربية وأمريكا في العصر الحديث. الفصل السابع: حرصت الصهيونية على القضاء على أي محاولات للتعايش العربي واليهودي. لم يكن اليهود بلا وطن كما ادعت الصهيونية العالمية، بل كانوا يعيشون في أنحاء العالم كافة، حتى في الدول العربية مثل العراق ومصر وسوريا وفلسطين، وكانوا مواطنين عاديين لهم حقوقهم وعليهم واجباتهم، إلى أن جاءت الحركة الصهيونية وبدأت تزرع بذور الفتنة بين المسلمين واليهود في مختلف الدول. ففي العراق أشعلت الصهيونية خلال الحرب العالمية الثانية حركتي تمرد يهوديتين مدعومتين من بريطانيا والمعروفتين باسم الفرهود والوثبة، كانت نتائجهما إحداث انقسام بين المسلمين واليهود، مما سهل من هجرة اليهود العراقيين إلى فلسطين بعد سقوطها بيد الصهيونية، وذلك بعد أن كانت فكرة هجرة اليهودي العراقي المستقر في وطنه ضربا من الخيال. أما في مصر فقد ساهمت الصهيونية أيضا في إشعال نار الكراهية ضد اليهود، وذلك بإقحامها لعدد من اليهود المصريين في محاولة لتفجير مراكز للمصالح الإنجليزية في مصر عام 1954، مما جعل اليهود في نظر المصريين أعداء بعد زمن طويل من التعايش السلمي والأخوي. هذا كله لأن إسرائيل لم ترد أن تستقر الأمور بالنسبة للنظام الجمهوري الجديد في مصر بقيادة جمال عبد الناصر. فقرة بارزة من الكتاب. لم يكتفي بن غوريون بزعم أن إسرائيل أرض مقدسة، ولكنه كان يعتقد أن العرب قد دنسوها بشكل ما، فبالنسبة لبن غوريون هي الأرض التي ستتجمع فيها كل الثقافات، ومنها سوف تظهر عبقرية البشر النهائية لكي تنشر حكمها على العالم بأسره، ولكن بشرط واحد: أن يتحكم في الأرض أبناؤها، لأنه إذا حدث مرة أخرى أن توقف بنو إسرائيل عن سكن الأرض فإن هذا سيكون فاجعة الحياة وستتحول إلى كومة من الخراب. الخاتمة: إن الصهيونية العالمية لم تترك وسيلة من الوسائل لتحقيق غاياتها إلا واتبعتها، حتى وإن كان الثمن حياة اليهود أنفسهم، فهي في النهاية ليست أكثر من حركة متطرفة تبني مزاعمها على قواعد هشة، فكانت تستدعي نصوص التوراة وبعض القصص التاريخية التي تحكي عن اضطهاد اليهود هنا وهناك، دون الالتفات إلى وجود أقوام عانت مثل ما عاناه اليهود سواء في العصور القديمة والوسطى أو في محرقة الهولوكوست. الصهيونية في النهاية أرادت احتلال فلسطين بأي شكل وتأمين وجودها بتقديم الخدمات للدول العظمى، فهي بذلك ليست صاحبة قضية،
بل مجرد كيان معتد على حقوق غيره.